كل نهار كنفيقو على صورة الطفل المفقود، كل نهار نداء استغاثة جديدة، حتى ولا السؤال كيطرحو كل أب وكل أم: واش حنا قدام موجة اختطاف خطيرة في المغرب، ولا حنا غير كنعيشو خوف وتهويل صنعات السوشيال ميديا والصحافات المغربية؟ اليوم غادي نهضروا بالحقيقة، بلا تهويل بلا تخويف، غير بالمنطق والعقل. كاين حالات ديال اختفاء الاطفال وهذا الشيء من زمان، ولكن الحقيقة اللي كيخبيوها عليك هي ما كاينش معطيات رسمية كتقول ان المغرب فيه موجة اختطاف منظمة وغير عادية. شنو تبدل؟ اذا تبدلات السوشيال ميديا وتبدل الزمان. قبل كان الطفل يضيع في الدوار، الخبار تبقى محصورة بين الناس ديال الدوار وأعوان السلطة. اليوم الصورة وحدة كتدور المغرب كامل في دقيقة. ومع هذا التزايد غير العادي لانتشار المعلومة، زادت كذلك أن هذه المعلومة كتنتشر معها بزاف ديال الإشاعات. واش كاين خطر خارجي؟ كاين أشخاص منحرفين بيدوفيليين الله يستر كيشوفوا شي نظرة أخرى في الأطفال. كاين ناس مرض نفسانيين بحال هادشي اللي ذكرناه قبل، وكاين المجرمين كيتربصوا بالأطفال. ولكن واش هادشي ظاهرة منظمة كتخطف أطفال بالعشرات؟ ما كاين دليل رسمي كيأكد هاد الفكرة. يعني الخطر موجود ولكن ماشي بهذيك الطريقة اللي كيتصورها الناس. غادي نهضروا على الجانب اللي ما كيبغي يسمعوا حتى شي واحد وما كيتقبلوا حتى شي واحد. بزاف من حالات الاختفاء كيكونوا السبب ديالهم إهمال الأهل ديالهم. طفل عنده 3 سنين برا بوحدو كيلعب، طفل عنده 5 سنين كيمشي للحانوت، راضي تخلاو عليه قدام محل ولا قدام مسجد. واش هادشي اختطاف غير عادي ولا فرصة عطيناها للمجرم؟ الشر كيحتاج غير فرصة، والفرصة كتجي من الغفلة. لهذا فيقو. كاين اللي كيربطوا هاد الاختطافات بالشعوذة وبالقصص الخرافية، إلا أن الإهمال ديال أولياء الأمور هو الخطر الحقيقي. والأخطار اللي ذكرناهم سابقا مثل هذوك الأشخاص البيدوفيليين، يعني أولياء الأمور هما اللي كيسببوا في الخطر الولاد بالإهمال. الدولة ديالنا دار لنا نظام إنذار سريع سميتو طفلي مختفين، باش ملي يختفي طفل في ظروف مشبوهة كيتعمم الخبر بسرعة. ولكن حتى هذا النظام ما يقدرش يعوض يقظة الأب والأم. المسؤولية كتبدا من الدار أولا. ولدك ماشي شي حاجة عادية، ولدك أمانة من عند الله تعالى لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم. يعني خاصك تكون مسؤول على ولدك وتعلمي وتحميه وتراقبيه وتبعديه من الحاجة الخايبة، وتعلميه شي حاجة زوينة اللي غتفيدو في حياته. ماشي غير تولديه وتطلقيه للشارع يعلمو ولا يخرج عليه بأنها كاين الناس اللي غادي يختطفوا واللي غادي يتربصوا به الأشرار، مثلا بحال البيدوفيليين اللي مريضين أصلا، هما مريضين في راس. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. سؤال ماشي هو أن فر المسؤولية للدولة وفر المسؤولية ديال شي واحد آخر، فر المسؤولية ديالك انت. واش كاينة موجة اختطاف غير عادية؟ ممكن تكون، ولكن المعطيات لحد الآن ما كتثبت حتى شي حاجة. واش السوشيال ميديا كتزيد فيه وبزاف؟ واش جزء من المشكلة سبب الإهمال هي المشكل الحقيقي أصلا؟ ولا قدرتي تتغلب عليها ونقصتي منها وحاولتي أنك تهتم بالطفل ديالك، سير وكون مرتاح. حاولوا ما نعيشوش في الرعب ولكن نعيشوا في اليقظة. ولدك ماشي غير شي حاجة عادية، ولدك أمانة، والله يحفظ وليدات المسلمين كاملين. ما تنساش تشترك في القناة.